النهائية. يعتقد المدرب هيريرا أنه قادر على الوصول إلى النهائي، يريد أن يحقق حلم الشعب المكسيكي بعمل كثير في كأس العالم، ولكن بطبيعة الحال التصريحات شيء وما يحدث على المستوى الآخر شيء آخر. الفريق المكسيكي يقدم مباراة طيبة في بدايتها، ولكن الكاميرون الآن هي من تهاجم، وكرة لمصلحة ستيفان امبيا على جهة اليمين. امبيا يلعب الكرة تغطية وتدخل ركنية للكاميرون، ركنية أولى في المباراة منتخب الكاميرون بعد ربع ساعة لعب في المباراة. امبيا كان أمام الكرة الماضية واحد من أهم عناصر المنتخب الكاميروني. أسود الكاميرون تعتمد على امبيا